يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبحكم الله بالخير شباب. شباب، اليوم جبت لكم مفاجأة، تعال اراويكم اياها. هذا بيت الارانب، وذني زوج زواجل بيضات هنا ببيت الارانب، بانيات عيش وبيضات. المفاجأة شي شني؟ هاي بيضة طبيعية، حالها حال اي بيضة مال الحمام، ولكن ما شادة، عوفها على صفحة. هاي البيضة الثانية شباب، خفيفة كلش خفيفة، فارغة فارغة، كل شي ما بيها، لا مكسورة لا مثقوب القشر لا بيها صدع، كل شي ما بيها. خلنا نراويكم اياها. شوفها، بيها اقل النص، اقل الربع، فارغة فارغة، كل شي ما بيها والله، لا مثقوبة لا مكسورة، كل شي ما بيها البيضة. شوف البياض والصفار شقد، اقل الربع، شعب بيها خفيفة كلش خفيفة. ما اعرف شنو السبب، اللي يعرف يكتب لنا. شباب، لا تنسونا باللايك والاشتراك، تفعيل زر الجرس، تعليقاتكم الحلوة، مشاركة الفيديو للأصدقاء. تحياتي للجميع، أودعناكم في أمان الله.